متابعيني، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير حبايب قلبي. واليوم فتحت لكم العلاقة، شوفوا الشغلات اللي بيها. اخاف هواي من البنات يقولون طبعا كلهن عتيقات وما نقدر نستعملهن، بس هن كلهن جدد، بس عرفون مخزن وكله تراب يصير. شوفوا اذا تلاحظون بالچيس جديد، بس اذا بدون چيس مبينات ملحات، يعني شلون القديمات. هذن بالعلاقة كلهن بنات. حطيت لكم رابط الانستا مالت الولد والرقم مالتي على الواتساب، تحبون تتصلون عليه ويجيب لكم توصيل بنات اذا تحبون تراسلونه. وهاي العلاقة فتحتها قدامكم هسه هيك اوضح ان شاء الله. لا تنسونا ب like وتعليق. تحياتي للجميع. طبعا هاي العلاقة اللي راويتكم اياها 30,000 اخذتها بنات، خاف تقولون هو عارضهن الولد هسه على الانستا، اذا تحبون تدخلون عليه. وحاليا هسه صورنا لكم المحل، اذا تحبون تروحوا له بشارع 40 بركات الزهراء مكتوب عليه. تابعوا الفيديو بنات.